الأخوات والإخوة، مساء الخير. اسمحوا لي في البداية أن أعبر عن سعادتي وأن أتواجد معكم في هذه الأمسية الفكرية الإعلامية والحقوقية في عمقها. شكرا للصديق والأخ محمد العوني ومن خلاله للإخوة والأخوات في منظمة حرية الإعلام والتعبير على دعوتهم وتشريفي للمشاركة في هذا اللقاء. هذا اللقاء في الحقيقة الذي أشير منذ البداية إلى أن توقيته أو اختيار موضوعه هو توقيت الحديث عن هذا الموضوع، وفي الحقيقة توقيت جيد ومناسب وملائم، ليس فقط في سياق ردود الفعل التي عرفها المغرب مؤخرا تجاه ما سمي بمشروع المدونة الرقمية، ولكن أيضا وهذا هو المهم أننا في سياق عالمي يطرح هذه القضايا بجدية، أي كل القضايا المرتبطة بالإعلام وبالإنترنت وما تشكل هذه القضايا من تحديات ورهانات وأيضا من تهديدات على مستوى القيم وعلى مستوى التصورات وعلى مستوى البنيات الاجتماعية والثقافية لمختلف المجتمعات. إذن أنا سعيد أن أتواجد معكم لمناقشة هذا الجانب، وأشير إلى أن ما سأقدمه أمامكم رغم أن الوقت في الحقيقة لا يكفي هو عبارة عن محاولة متواضعة لقراءة تركيبية في الأربع وثائق كلها في الحقيقة اليونسكو، بالإضافة لبعض المنظمات ذات الصلة باليونسكو. الخلاصة أي أن خلاصة أولية، خلاصة تركيبية للتفكير في هذه المحاور التي طرحتها الوثائق. الوثيقة الخاصة التي عنوانها خصوصية الإنترنت وحرية التعبير، الوثيقة الثانية التي اشتغل عليها وقدمها لنا مشكورا بما في الكفاية الأستاذ الصديق، وهي حرية التعبير وحرية الاتصال، ثم وثيقة ثالثة تطوير الإعلام في الدول العربية، الاحتياجات والأولويات، وفي الأخير وثيقة ثالثة بعنوان لنتحدث بأمان ضمان حرية التعبير في جميع الوسائل. إذن بالطبع هذه الوثائق حاولت أن أقوم بقراءة أفقية وعرضية لبعض الأفكار الأساسية التي تضمنتها، وخرجت بمجموعة الأفكار أرجو أن نتقاسمها معكم بشكل على حال حواري أساسي. أولا ننطلق من فكرة أساسية وقد استمعنا إلى التأكيد عليها في المداخلة الأولى، هو أن الحديث اليوم عن الإنترنت سواء في المغرب أو في العالم بأكمله وما يرتبط بهذا الحديث من رهانات في الحقيقة لا يعني مجرد الحديث عن جانب تقني محض أو عن مجرد تكنولوجيا جديدة بمواصفات جديدة بمواصفات تواصلية وتقنية جديدة تسهم في توفير أشكال مغايرة للتعامل مع المعرفة والتواصل مع العالم. أعتقد بأن الأمر يتجاوز ذلك، لأنه يندرج في الحقيقة في إطار ما يمكن أن نسميه رهانات ديمقراطية المجتمعات، ذلك أن الإنترنت أصبحت اليوم بالفعل والنماذج التي قدمت أمامنا منذ قليل تؤكد ذلك. الإنترنت اليوم أصبحت توفر فرصا حقيقية للتعبير، للمشاركة، للاختيار ولإبداء الرأي، وتعكس مظاهر من الديناميات الاجتماعية ومن التحولات السياسية التي تعرفها بلدان كثيرة اليوم في العالم. ولأننا اليوم أمام بيئة اتصالات رقمية عالمية أولا، وسريعة التغير ثانيا، وواسعة الانتشار ثالثا، وقوية التأثير رابعا، لأن الأمر كذلك فبالفعل إن استخدام الإنترنت اليوم يضعنا وبقوة في قلب الرهانات العالمية الكبرى والمتمثلة في مجموعة من الأشياء. أولا هذا الرهانات المتمثلة في بناء الأنظمة الديمقراطية، المتمثلة في ترسيخ نظم الحكامة الجيدة، وأيضا في تعزيز المشاركة المدنية، في تقوية سيادة القانون، وفي توفير الشروط الحقيقية لاستقلالية وتعددية وسائل الإعلام. هذه كلها أو بعض منها على الحال رهانات وتحديات مطروح إنجازها المجتمع الدولي اليوم، ذلك أن حرية التعبير والمرتبطة بالخصوص
بالحق في الخصوصية هي من الصفات الملازمة لأي مجتمع ينعم بالحرية والديمقراطية، أو لأي مجتمع يريد فعلا أن ينعم بالحرية والديمقراطية. وبالتالي فالمساءلة الديمقراطية اليوم الفعلية والناجحة لا يمكن أن تتم إلا عبر بوابة التعبير الحر. أنطلق معكم أيها الأخوات والإخوان من هذا المعطى لأتساءل معكم ما علاقة هذه الرهانات الكبرى بالاستعمال الواسع اليوم للإنترنت. للجواب على هذا التساؤل لا بد أن نستحضر أننا اليوم نعيش في ما يمكن أن نسميه بواقع شبيه بحوض السمك الزجاجي، حيث أصبح الخاص عاما، أصبحت كل المعلومات ومصادر المعلومات مشاعة بين الجميع. والأخطر من ذلك أن الأمر أصبح لا يتعلق بالمشاعر على حال، أصبح لا تتعلق فقط بالمعلومات وبالبيانات وبالأفكار، بل أكثر من ذلك أيضا وبالمشاعر والعواطف والأحاسيس، إذ أصبحت مثلا كما تعرفون مواقع التواصل الاجتماعي وفي مقدمتها الفيسبوك مجالا لتبادل أشكال متعددة من التواصل الحميمي والبوح بالمشاعر، خصوصا عبر الرسائل النصية الشخصية، علما أن تلك الحميمية المفترضة هي متابعة من طرف أجهزة وبفضل تقنيات متطورة يمكن استثمارها وتوظيفها بأشكال مختلفة. يزداد الأمر خطورة في هذا الصدد حينما يتم اللجوء إلى تلفيق وتزوير تلك البيانات بالصور الخادعة أو مقاطع الفيديو غير معروفة المصدر. حديثنا عن هذا التحكم في هذه البيانات لا يعني في الحقيقة أن مراقبة وتتبع الحياة الخاصة للأفراد لم يكن معمولا به في الماضي. كل ما في الأمر لقد كان الأمر قائما بشكل من الأشكال، غير أن العملية في الماضي كانت معقدة وكانت ذات كلفة باهظة وغير دقيقة في نتائجها وغير متحكم فيها في كل اللحظات وفي كثير من الأحيان، على عكس اليوم الذي أصبحت فيه المراقبة الرقمية أسهل وأقل كلفة وأكثر فاعلية ومتحكم في تفاصيلها وفي دقائقها. بالطبع اليوم مع زيادة الطلب والإقبال على استعمال الإنترنت اتسعت قدرة الحكومات وقدرة المؤسسات المختصة في مجال التدخل في خصوصيات الآخرين واختراق حياتهم الخاصة، وهذا ما يعبر عن اتساع دائرة التهديدات التي من شأنها أن تمس بالحق في الخصوصية، وهو ما يطرح أيضا التوتر المستمر بين الحق في الخصوصية ومن جهة والحق في حرية التعبير من جهة ثانية. ولعل ما يعطي للموضوع الذي نحن بصدده اليوم أهميته القصوى هو أن لابد أن نعترف أن هناك جهلا سائدا لدى شرائح واسعة ولدى أعداد كبيرة من مستعملي ومستخدمي الإنترنت والفضاءات الرقمية بالمخاطر المحيطة بالخصوصية. وربما هذا ما يفسر أن الكثير منهم، وربما نحن منهم جزء من هؤلاء، ينشر معلومات شخصية بصورة زائدة عن اللزوم ودون الوعي باحتمالات ما يمكن أن يشكله ذلك من ارتدادات سلبية على حياته الشخصية، بالإضافة إلى واحد العملية كنعرفوها كلنا، النقر السريع، الكليك على زر القبول أي جاكسبت دون قراءة لمعطيات سياسات الخصوصية الفردية، علما أن هناك أصلا صعوبة في قراءة تلك السياسات، وهناك من يعتبر أن تعقيد قراءتها يدخل في إطار التحايل المسبق على المستخدمين وإغفالنا القرار بأن عندما تريد أن تقبل في برنامج أو مشاركة في جانب من الجوانب التي تعرض عليك الإنترنت يطلب منك القبول، وهذا القبول يرتبط بقراءة الوثيقة كأنها عقد طويلة جدا ماشي غالبا لا تقرأ، نادرا ربما من يقرأ هذه اولا طويله جدا ولا يمكن قراءتها وتكون بلغه اخرى وبالتالي مكتوبه صغيره وكذا، وبالتالي انه نمر مباشره جاكسبت وكندوز وكندخل، ولكن ما عرفش فين داخل بالضبط وضمن اي شروط وباي مواصفات الى اخره. امام هذا الوضع يواجهنا سؤال مركب: ما هي العلاقه القائمه او العلاقه المحتمل قيامها بين الحق في الخصوصيه والحق في حريه التعبير؟ بمعنى آخر، كيف يمكن في مجال استخدام الإنترنت حماية الخصوصية دون المس بحرية التعبير؟
محاولة الجواب عن هذا السؤال المركب يفترض أن نقف بشكل سريع وموجز أيضا عن أولا ماذا نقصد في حديثنا اليوم عن ماذا نقصد بالخصوصية. ماذا نقصد بالمفهوم الخصوصية في السياق الذي نحن بصدده. إذا كان لدينا اتفاق عام ومبدئي بشأن مفهوم حرية التعبير، تقريبا كنتفقوا ماذا نقصد بحرية التعبير، ماذا نقصد بعوائق حرية التعبير، ماذا نقصد بالإكراهات التي تقف أمام حرية التعبير. إذا كان الأمر كذلك فإن الأمر ليس كذلك بنفس الوضوح وبنفس الدقة بالنسبة لمفهوم الخصوصية. ولا شك أن السياقات الثقافية والبيئات الاجتماعية المختلفة تؤدي إلى صعوبة في تقديم تعريف واحد ونهائي وواضح للمقصود بالخصوصية، علما أن هذا المفهوم نفسه قد خضع للتطور تبعا لتغير الظروف ولتغير بيئات التواصل. ولكن مع ذلك يمكن أن نقترب نسبيا وشيئا من هذا المفهوم، وأن نحدد جملة من المقومات ذات الصلة به، ومنها مثلا حرية الفكر والضمير، حرية التحكم في الجسد، حرية حماية السمعة، حرية الحياة الأسرية والعائلية. وفي ثقافة أخرى يمكن أن يمتد هذه الحرية ويصل الأمر إلى الحديث مثلا حرية ممارسة الجنس وفق الرغبات الخاصة. طبعا هذا حسب الثقافات وحسب البيئات الثقافية والاجتماعية إلى غير ذلك من أشكال التعبير عن البعد الخصوصي في حياة الأفراد. ولكن على الرغم من أن كثير من الدساتير والقوانين في مختلف الدول قد ضمنت بنودها وموادها ما يشير إلى مفهوم الخصوصية، غير أنه مع ذلك كما قلت يبقى من المفاهيم التي يسودها كثير من الغموض. وربما هذا ما دفع الغموض وما دفع به المحكمة الأوروبية من خلال كثير من القضايا التي طرحت أمام بها الشأن أن تصرح واحد تصريح واضح لتقول إن المحكمة لا ترى إمكانية ولا ضرورة في محاولة وضع تعريف جامع لمفهوم الخصوصية أو لما أسمت بمفهوم الحياة الخاصة. إن الخصوصية بهذا المعنى من الحقوق ذات طابع الفطري لدى الإنسان، ولذلك فهي مرتبطة منذ البدء بالحق في الكرامة الشخصية. وهذا يؤدي بنا عمليا إلى القول بأن الخصوصية حق من الحقوق الأساسية للأفراد، مما ينسجم مع ما تؤكد عليه صراحة المادة 12 من الإعلام العالمي لحقوق الإنسان، والتي نصت بشكل صريح على أنه لا يعرض أحد لتدخل تعسفي في حياته الخاصة أو أسرته أو مسكنه أو مراسلته أو لحملات على شرفه أو سمعته، ولكل شخص الحق في حماية القانون من مثل هذا التدخل وتلك الحملات. ولكن على الرغم من هذا الحق الوارد بوضوح وبصراحة في الإعلان العالمي لحقوق الإنسان، فإن هذا الحق أصبح يواجه اليوم كثيرا من التحديات. وهناك من يذهب بعيدا ليعمق هذا الفهم فيعتبر أن جميع حقوق الإنسان هي بصيغة ما وجه من أوجه الحق في الخصوصية، وبالتالي فكلما لقيت الخصوصية الحماية اللازمة كلما كانت كرامة الإنسان مكفولة، أي كلما كانت حقوق الإنسان بشكلها بتنوعاتها وبمستوياتها الأخرى متاحة للأفراد. لنقترب أكثر من هذا المفهوم من التعريفات التي يمكن الاستئناس بها بشأن مفهوم الخصوصية، التعريف الذي أورده ويلسون آيف في كتابه الخصوصية والحرية، وهو وارد في الوثيقة التي قدمها أمامنا التي استمعنا إليها بعد قليل أو منذ قليل في كتابه الخصوصية والحرية، حيث يقول بأن الخصوصية هي حق الأفراد والجماعات والمؤسسات في أن يقرروا بأنفسهم متى وكيف وإلى أي مدى يمكن تبادل المعلومات التي تخصهم مع الآخرين. وهي أيضا رغبة المرء في أن يختار بحرية في أي ظروف وإلى أي مدى يمكن الكشف عن بياناته الشخصية وتوجهاته وسلوكاته للآخرين. ما يهمني من هذا التعريف 4 كلمات: كلمة الحق، كلمة الرغبة، رغبة المرء، كلمة الحرية، وكلمة الاختيار. هذه الكلمات في الحقيقة تعطي لمفهوم الخصوصية، تجعل منها فعلا أنها حق أساسي بالمعنى المتداول لحقوق الإنسان.
وفي هذا الإطار يأتي أيضا تعريف مؤسسة الخصوصية الدولية التي ميزت بين 4 أنواع من الخصوصية. أولا خصوصية المعلومات، والمقصود بها البيانات الشخصية والمعطيات، اسمك، تاريخ الميلاد، الوظيفة، الاشتغال، مكان الزياد، كذلك نوعية المهام التي تمارس في الحياة، علاقاتك الاجتماعية، كل البيانات التي ترتبط بهوية الشخص. ثم الخصوصية ما تسمى بالخصوصية الجسدية. ثم ثالثا خصوصية الاتصال ويرتبط بكل تقنيات المراقبة. ثم خصوصية المكان، أي المسكن ومكان التواجد إلى آخره. من خلال هذه الأنواع السالفة الأربعة يهمنا أساسا في لقاء اليوم ما يتعلق بخصوصية المعلومات وبخصوصية الاتصال. يهمنا هذان المستويان لأنه كما تعرفون مع ظهور الإنترنت في عالمنا المعاصر تم إضفاء بعد جديد لماهية الخصوصية، إذ أصبحت ذات بعدين، أو لنقل أصبحت ذات شكل ثنائي. فهي أولا هي الخصوصية هي أولا ترتبط بالجانب الذي نحتفظ به بخصوصيته في حياتنا لأنفسنا، أي المسائل المرتبطة بهوية الشخص، بهوية كل واحد منا. هذا البعد الأول أو الجزء الأول من هذه الثنائية. البعد الثاني وهو الطريقة التي يتعامل بها الآخرون مع هذه البيانات ومع هذه المعلومات والمعطيات التي تهمني، سواء كانت معلومات محمية أو معلومات مشتركة. وفي هذا كله من له بالضبط، هو السؤال الأساس، من له بالضبط الحق في الاطلاع على هذه المعلومات، وبأية الشروط، ومتى، وبأية ضمانات. هذه هي الأسئلة الكبرى التي تطرح عندما نتحدث عن الخصوصية في مجال من له بالضبط الحق في مراقبة معلوماتي الشخصية التي أو الطريقة التي أبحر بها في شكل وما أقدمه في هذا الإبحار على شبكات الإنترنت. من له الحق؟ متى يكون له ذلك الحق؟ لماذا؟ وبأية ضمانات؟ نطرح هذه التساؤلات لأن الوثائق التي أشرت إليها، ومنها الوثائق التي قدمت في العرض الأول، كلها تتحدث عن التهديدات التي تحاك بين مزوجتين أو التي تهدد الوجود إزاء هذه الخصوصية. ومن المعروف نعود دائما إلى هذا التعريف، من المعروف أن مفهوم الخصوصية في البداية كان لا يتجاوز التنصيص على حماية الممتلكات الشخصية في القانون، على حماية الممتلكات الشخصية، على حماية حرمة المسكن، وعلى حماية الحياة الأسرية. غير أنه مع بروز تكنولوجيا الاتصالات ومع اتساع مجالات هذه التكنولوجيا واتساع استخدامها بدأ ما يمكن أن نسميه بجيل جديد من المخاوف يتهدد تلك الخصوصية، وتتولد عنه تداعيات سلبية على حياة الأفراد وخصوصياتهم الشخصية. إننا اليوم أمام فرضية، ويمكن أن نقول أنها فرضية صادمة، فرضية صادمة مفادها أن العصر الرقمي بكل إيجابياته وبكل جوانب الإغراء والجذب فيه أصبح فعلا يشكل تهديدا حقيقيا لخصوصية الأفراد ولخصوصيات الجماعات. وبشكل سريع يمكن أن نقدم أمثلة وأن نرصد تجليات هذا التهديد على 4 مستويات. المستوى الأول أنه أصبح بالإمكان جمع المعلومات الشخصية وتحديد مواقعها. ثانيا امتلاك المتحكمين في القطاع بقدرات جديدة في قراءة المعطيات وتحليل البيانات. ثالثا قدرة الحكومات على تحليل المعلومات الشخصية للأفراد والمؤسسات. ورابعا الاستخدام التجاري المبالغ فيه للمعلومات والبيانات الشخصية. لنحاول بسرعة، وأعتذر إن كنت أسرع، أن نستنطق وأن نقوم بقراءة سريعة لأمثلة من هذه الأنواع ال4 التي قلنا بأنها تشكل تجليات لتهديد الخصوصيات الفردية والشخصية. بالرجوع إلى المستويات السابقة وتحليلها يمكن أن نستخلص جملة من المعطيات ذات الصلة بإمكانية اللمس بالحق في الخصوصية، وذلك من خلال التأكيد على أن الوسائل التكنولوجية اليوم تمكن فعلا من تجميع وفهم عدد كبير من المعلومات والبيانات بصورة لم تكن إطلاقا ممكنة ولا متصورة ولا متاحة من قبل. واعتبارا لكون الإنترنت تقنية عابرة للحدود، فمن الصعب
معرفة الجهات ولا الاتجاهات المكانية التي تحول إليها المعلومات والبيانات الشخصية، خصوصا وأن الحكومات والجهات المالية كما أشرنا سابقا لديها اليوم القدرة الفائقة على تخزين كمية هائلة من المعلومات ودمج بعضها ببعض وتحليلها بمجرد تجميعها. بمجرد أن تجمع المعلومات حول شخص أو حول مؤسسة أو حول حزب أو حول نقابة أو حول قضية أو حول موضوع أو حول أطروحة ما، بمجرد ما يتم تجميع أكبر عدد من المعلومات بزر واحد على الانترنت على الحال او بدخول برمجيه معينه او استعمال برنامج تواصلي معين يعطينا اذا اردنا خلاصه تقريبيه عن هذا الشخص او وفق الاهداف التي نريد ان نصل اليها والتي تريد تلك الجهات ان تصل اليها، ولعل المهندسين المتخصصين في هذا الميدان بالطبع يعرفون هذه الاشياء اكثر مني على الحال. إذا اليوم نقول بأن هناك فعلا هذا التحديد، هناك إمكانية لتصنيف البيانات على قاعدة ما يسمى بالملفات التعريفية، وهي عبارة الملفات التعريفية هي عبارة عن تحديد وتصنيف واتخاذ القرارات بشأن أفراد معروفين إلى متخذ القرار فقط من خلال الملف المعد لهم على الحاسوب الآلي، بالإضافة إلى ما تعرفونه جيدا أي ما يدخل اليوم في إطار ما يسمى بعلم الاستدلال الحيوي البيومتري الخاص بالتعرف على الهوية، مثل التعرف على الوجه، المسح الضوئي للأصابع، المسح الضوئي للعين. وتعرفون أن كل هذه التقنيات بالطبع قد أثارت مؤخرا ردود فعل كثيرة على المستوى العالمي، تتذكرون جيدا ردود الفعل التي استنكرت مثلا استعمال التقنيات في المطارات والتي التقنيات التي تخترق الملابس وتظهر صورا للأجسام وهي عارية، حيث اعتبر كثير من الحقوقيين أن في ذلك مسا بالخصوصية الذاتية والشخصية للأفراد، وكانت هناك على حال ردود فعل إجزاء هذه التقنية ككل. مما يزيد اليوم من احتمالات المس بالخصوصية الفردية أثناء استعمال الإنترنت عاملان اثنان. العامل الأول عدم انسجام القوانين الوطنية والقومية المؤطرة لاستعمال الإنترنت وولوج خدمات الفضاءات الرقمية. إذن أولا أنه ليست هناك قوانين منسجمة بين هذا البلد وذاك والآخر، فما يمكن أن يعتبر في بلد مس بالقانون يمكن أن يعتبر في بلد آخر أمرا عاديا، يمكن أن يعتبر في بلد آخر جريمة، يمكن أن يعتبر في بلد آخر حد. إذن أن القوانين في الدول وفي الأقطار وفي غير منسجمة، وبالتالي ما يمكن أن يكون حقا هنا يمكن أن يتحول إلى جريمة في دولة أخرى أو العكس بالعكس صحيح. ثم أيضا بالإضافة إلى عدم انسجام القوانين هناك غموض تلك القوانين نفسها في كثير من البلدان، وهذا الغموض يوفر في الحقيقة إمكانات واسعة للانحراف وللمس بالحقوق الأساسية للمواطنين، ومنها الحق الأساسي في الخصوصية. عن هذا التداخل، عن التداخل بين هذين العاملين مع عوامل أخرى ترتبط بخصوصية الوضع السياسي والأمني لكل بلد من البلدان، عن هذا التداخل تزيد في الحقيقة فرص توسيع التهديدات التي تواجه الحق في الخصوصية، خصوصا مع كما قلنا سابقا مع ظهور تقنيات متطورة تسمح بالالتفاف على الحق في الخصوصية. ومن هذه التقنيات بشكل سريع ما نعرفه الآن من أدوات تحديد ما يسمى بالهوية الفريدة، لأن كما تعرفوا أو نخصنا نعرفوا جميعا، وأكيد أنكم تعرفون هذه الأشياء، كل حاسوب شخصي، كل حاسوب وكل هاتف محمول له بصمة هويتية، وهذه البصمة الهويتية هي عبارة عن عنوان ما يسمى بالبروتوكول الإنترنت. كل عنوان بروتوكول الإنترنت، هذا العنوان يسمح بتتبع هذه الأجهزة في أي وقت وفي أي مكان، ويسهل الوصول إليه وإلى المعلومات المتضمنة فيه في كل حاسوب. التقنيين اللي عندهم المعرفة التقنية والعلمية من الجانب عندهم معلومات كافية. كل حاسوب كل جهاز عنده هوية ديالو اللي كتسهل على الجهات المتتبعة أن تعرف أين يوجد هذا الحاسوب، كيف ما وإلى حد ما هي المعطيات. أنا ما عنديش خبرة كبيرة في الأشياء، ولكن بالطبع على الأقل عنوان الفكرة هو هذا. ثم أيضا هناك ما يسمى بملفات
تعريف الارتباط لكوكيز. هذه المعرفة، هذه الملفات لا تعرف بالحاسوب ولا بمكان تواجدي، ولكن تعرف، تكون لديه القدرة على تحديد هوية المستخدم، وهي عبارة عن أجزاء نصية صغيرة يخزنها متصفح الانترنت اكسبلورر، يخزنها متصفح الانترنت على الحاسوب، بمعنى انه يعطي للجهات المعنيه، يعطي كل المواضيع والكلمات والصفحات التي تم الدخول اليها من طرف شخص معين، ويساعد حتى رقم الهاتف بالطبع يساعد على ضبط العمليه، ويكون واحد ليستوريك يقدر يكون حتى ديال 10 سنوات ليستوريك لجميع المواقع التي تمت زيارتها من هذا الشخص في اي زمان في اي مكان وحسب الاتصالات التي تمت الى اخره. اذا هذا ما يسمى اذا شكرا سي ملفات تعريف الارتباط. ثم ايضا هناك برامج الدعايه، ثم برامج التجسس، ثم البرمجيات التي تؤدي او تساعد على الدخول بالبيانات الخفيه، ثم تكنولوجيا معالجه البيانات والتعرف على الوجه. فضلا عن هذا بالطبع نلاحظ ايضا ان المؤسسات الاقتصاديه تقوم اليوم، المؤسسات الاقتصاديه نفسها، شركات الانتاج والسلع الى اخره، تقوم اليوم بالبحث والتنقيب اليومي عن البيانات الخاصه بالاشخاص من اجل استغلالها للترويج لمنتوجاتها، ومن ذلك مثلا استخدام ما يسمى بالشفره العموديه الحاسوبيه، هذاك الكود بار على الحال اللي كنلقاو في جميع المنتجات الكود بار، وفي الحقيقه لا يتضمن فقط معلومات عن المنتوج وعن الثمن، ولكن ايضا يتيح امكانيه تتبع مشتريات الافراد والتحكم في صيروره الاستهلاك والتسويق. وهناك رقاقات دي بيس على الحال لا تكتفي بالكشف عن المنتج فقط، بل الذي يشتريه المستهلك، بل وايضا تكشف عن عدد مرات استعمال هذا المنتوج، وعن الاماكن التي تم استعماله فيها، وعن الازمنه التي تم استعمال هذا المنتوج فيها. وهذه بالطبع كلها تعطي معطيات ومعلومات لشركات الانتاج لكي تضبط صيروره انتاجها وتختار ما ينبغي اختياره وتتخلى عن ما ينبغي التخلي عنه من سلع ومن منتوجات. سأقفز شيئا ما الى الحديث عن بالطبع هناك امثله متعدده ربما لا يسمح اعتذر السيد الرئيس، فقط اشير الى البدائل امام هذا الوضع الذي يمكن ان كما قلت الخلل الموجود بين الحق في الخصوصيه والحق في حريه التعبير، وان اشكال التواصل الرقمي الان والبيئات الرقميه اصبحت تشكل فضلا عن ايجابياتها. طبعا الشيء ما غاديش نهضروا عليه لان الايجابيات معروفه وكثيره، ولكن قلنا بانها لها اوجه سلبيه، منها تهديد الهويات والخصوصيات الفرديه للافراد والاشخاص وربما للجماعات ايضا. البدائل لمواجهه هذا الوضع، من البدائل انه نقول بانه اذا كان اليوم الانتشار الواسع لاستعمال شبكات الانترنت والانخراط في العالم الرقمي بصفه عامه يطرح اشكاليه التعارض او التداخل بين خصوصية البيانات الشخصية من جهة وحرية التعبير من جهة، فإن الأمر يستدعي فعلا العمل على تجاوز هذا الوضع، وذلك بالتفكير في بدائل قانونية من شأنها أن تسهم في الحد من التهديدات المترتبة على استخدام الأفراد للإنترنت. وإذا كان المبدأ العام المتفق عليه دوليا اليوم هو حماية حرية تدفق الأفكار بالكلمات والصور، فإنه ومن داخل ما يمكن أن نسميه اليوم بالحقوق الرقمية، ومجيل جديد من الحقوق، كنا الحقوق السياسيه المدنيه الاقتصاديه الاجتماعيه، الحقوق التضامنيه اللي فيها التعايش وفيها كذا، يمكن اليوم ممكن نبداو نتحدثوا على سميتها الحقوق الرقميه. انطلاقا من الحقوق الرقميه يبدو ان هناك حاجه الى توفير بيئات قانونيه واليات داعمه لحريه التعبير في مجال استخدام الانترنت، خصوصا واننا نواجه اليوم ممارسات تسعى الى استغلال التشريعات القانونيه للمس بخصوصيه الافراد وبحريه التعبير بشكل عام، وفق ما جاء في كلمه سي محمد العوني في بدايه اللقاء. الحق في الخصوصيه هو اساس الحريات والحقوق الاخرى. امام كل هذه التقنيات الفتاكه لخصوصيه الافراد، اختم بما يلي واتساءل معكم: هل ما يزال فعلا ممكنا اليوم الحديث عن خصوصيات ممكنه لرواد الفضاء الرقمي اليوم في العالم؟ ألا ينبغي الأخذ بجدية المواقف التي يستشعرها المختصون في العالم بخصوص إمكانات الحد من حرية التعبير عن طريق المس بخصوصية الأفراد أثناء استعمالهم لمختلف الخدمات الرقمية؟ وما هي البدائل الممكنة للحد من التهديدات التي من شأنها أن تمس بالحق في الخصوصية؟
ما دمنا في اطار منظمه مدنيه تسعى الى تحقيق مجموعه من الاهداف وفق ما اشار اليه السي محمد في البدايه، يمكن فقط ان اختم بالدور الذي يمكن ان يقوم به المجتمع المدني في هذا الاطار، لاقول بانه في سياق البدائل الممكنه لمواجهه هذا الوضع ظهرت مجموعه من المبادرات الهادفه الى حمايه الحق في الخصوصيه والتي اطلقها المجتمع المدني في كثير من الدول. نذكر مثلا هنا مثال واحد الوقت لا يكفي، اقدام حوالي 34,000 مواطن الماني برفع دعوى دستوريه جماعيه ضد قانون حفظ البيانات الذي تم تبريره لدى المحكمه الدستوريه الالمانيه عام 2007. وبعد مداولة طويلة استغرقها جمع المحامين للتوقيعات الفردية 34,000 واحد، خصهم كلهم يوقعوا بشكل فردي في إجراءات قانونية متعارف عليها الاتحاد. بعد ذلك قضت المحكمة بعدم دستورية ذلك القانون في عام 2010، وهو ما مثل في الحقيقة لحظة تاريخية مهمة، ليس بسبب مضمون القرار الذي اتخذته المحكمة اللي رفضت ذلك القرار، وهو شبيه تقريبا بالمشروع اللي كان عندنا اللي مطروح الان المدونه الرقميه بما فيه من وسائل الحد من حريه استعمال الانترنت. شكل كما قلنا هذا القرار لحظه تاريخيه ماشي فقط لمضمونه، ولكن اساسا لان قضيه الخصوصيه اصبحت قضيه راي عام قام فيه المجتمع المدني بالدور الكبير في ابرازها، وهو ما انعكس عمليا على مجموع دول الاتحاد الاوروبي لاحقا. وهذا يعني ان المجتمع المدني له دور كبير في خوض هذه المعركه من اجل التوعيه بالحق في الخصوصيه من جهه، وتثقيف المواطنين بشان صناعه انظمه المراقبه من جهه ثانيه. اختم هذه المداخله واعتذر قدمتها بسرعه، اختم بقوله جميله عن الخصوصيه يقول فيها بول شادويك، وبول شادويك هذا هو المفوض الاعلامي او المعلوماتي لولايه فيكتوريا الاستراليه، يقول: الخصوصيه هي اكثر حرياتنا هدوءا. الخصوصيه هي اكثر حرياتنا هدوءا، وهي تلقى التقدير الاكبر عند غيابها وليس عند وجودها. الكثير من الحريات نحس باهميتها عندما توجد، ولكن هذه الخصوصيه كما قال التي هي اكثر حريه نحس باهميتها عندما تغيب وليس عند وجودها. واعتقد بهذا اختم ان الحفاظ على نقاء هذه الحريه الاكثر هدوءا في حياتنا ستواجه كثير من العراقل في المستقبل، وسيتطلب مزيدا من الجهود الفكريه والتقنيه والاكاديميه والاخلاقيه ايضا لمحاصره كل ما يهدد إنسانية الإنسان أمام إعصار التكنولوجيا الزاحف. أعتذر إن أطلت، شكرا على انتباهكم. شكرا.